ديدي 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 ديدي، شو الأخبار؟ ديدي؟ ديدي اختصار لاسمها. أها. بس مين انتي؟ أنا بكون، أنا حماتها لديدي أختك، جودان أكشات جيندان. ايه عرفتك، أهلين فيكي. وأنا روكي. هي طيب ماشي، شرفتوني بهالزيارة. خليني أحزر، أنت أنجاد، أنت أخوه لأي جي، شو الأخبار؟ أنجاد تعبان شوي. ماشي ماشي، يلا ليش هيك واقفين عندكم شبكم؟ فوتوا تفضلوا. هي هي الغالية على قلبي، لاكشمي. أنت كمان رح تسلمي علي من بعيد؟ شوف روكي. شو توترتي؟ شبك عم امزح لاكشمي، انت بتعرفي قديش انا بحب المزح. شبك انزعجتي وتضايقتي هيك فورا؟ ما بقى رح عيدها، لا تعكري مزاجك. هلا عيد، يلا تعي نلعب بالالوان سوا انا وانتي. روكي شوف، ما مو حابة العب هلا، ببقى بشوفك. روكي شوف، أنا استنوا شوي، يا دوب صار لنا واصلين 10 دقايق، فوراً بلشتوا تلعبوا بالألوان. لك شبكم؟ سارو. لا سارو، لسه ما عملنا شيء. اللعب يلي عن جد لسه ما بلش لهلا. لاكشمي متوترة شوي وما أنا رايقة، وإذا ما راقت رح اتضايق منها، فهمتي بس علي؟ أنا وحتى صدق إنها راقت بدي تحط لي اللون الأحمر على خدودي بإيدها. روكي مو هلا، ببقى بشوفك. يلا بقى. وكلنا لا ليش لبعدين؟ شو فيها؟ حطي لي شوي. يلا قصة كتير سهلة، ليش هالتوتر هاد؟ روكي ليك، هلا بجي. لك شبه؟ لوين رحتي؟ جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.